Subscribe to the Tajweed UL Quran worldwide to learn Quran with Tajweed and Islamic education and contact us to join online classes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة با سبر أب، همزة با سير إب، همزة با بيش أب، أب إب أب. همزة تا سبر أت، همزة تا سير إت، همزة تا بيش أت، أت إت أت. همزة ثا سبر أث، همزة ثا سين إث، همزة ثا بيش أث، أث إث أث. همزة جيم سبر أج، همزة جيم زين إج، همزة جيم بيش أج، أج إج أج. همزة حا سبر أح، همزة حا سين إح، همزة حا بيش أح، أح إح أح. همزة خو سبر أخ، همزة خو سين إخ، همزة خو بيش أخ، أخ إخ أخ. همزة دال سبر أد، همزة دال سين إد، همزة دال بيش أد، أد إد أد. همزة ذال سبر أذ، همزة ذال سير إذ، همزة ذال بيش أذ، أذ إذ أذ. همزة را سبر أر، همزة را سير إر، همزة را بيش أر، أر إر أر. همزة زا سبر أس، همزة زا سير إس، همزة زا بيش أس، أس إس أس. همزة سين سبر أس، همزة سين سير إس، همزة سين بيش أس، أس إس أس. همزة شين سبر أش، همزة شين زيد إش، همزة شين بيش أش، أش إش أش. همزة صاد سبر أص، همزة صاد زير إص، همزة صاد بيش أص، أص إص أص. همزة ضاد سبر أو، همزة ضاد زير إض، همزة ضاد بيش أض، أض إض أض. همزة طو سبر أطو، همزة طو سين إطو، همزة طو بيش أطو، أطو إطو أطو. همزة ضو سبر أض، همزة ضو سين إض، همزة ضو بيش أض، أض إض أض.